بسم الله الرحمن الرحيم. في واقع ربما يجب أن أبوح لكم بسن، وهي ربما تضمني أن أقوم بهذه الشهادة في حق المرحومة. أخذت بعض الوقت في المكتب لأستحضر بعض لحظاتها في مسيرتها النضالية. مخفيش عليكم، ما توفقتش كثير في التمرين لأنني ولكن سحضر هذه اللحظات حضرت أكثر العاطفة. وبكيت كطفل صغير. ربما نقاوم هذه الوقفة اليوم أمامكم. يصعب الحديث عن من كان رفيق النضال، رفيق الدرب ساهم بحضوره وإصراره في نسج تلك المسيرة وذاك الدرب. يصعب الحديث عندما يتحول إلى ذكرى وعندما فقط تستحضره الذاكرة. يصعب الحديث عندما تنهم الذاكرة بذكراه بينما ينشطر القلب لرحله. يصعب الحديث عن من كانت ابتسامته لا تفارق محياه طيلة محياه. يصعب الحديث عن الأخت والصديقة والأم والمعلمة فوق هذا وذاك الإنسان. يصعب الحديث ونحن نستحضر الذكرى بينما يتيه النظر وتشخص العين لتعود وتقول رحلت زهرة السلام، وكأنها استهانت وجع الفراق ومرارة الوداع. نعم رحلت زهرة لكنها استدركت وتركت لنا زهور، زهور الأكباد وحب العباد ونخوة الأجداد وكرام الأولاد. نعم رحلت زهرة لكنها تركت لنا حكم البشر في موعظة السفر وتأمل الخاطر حول ماهية الإنسان في البرية والأنام. البشر يملون من الطفولة، يسارعون ليكبروا ثم يتمنون أن يعودوا أطفالا، يضيعون صحتهم ليجمعوا المال ثم يصرفوا المال ليستعيدوا الصحة. يفكرون بالمستقبل بقلق وينسون الحاضر، فلا يعيشون الحاضر ولا المستقبل. يعيشون كما لو أنهم لن يموتوا أبدا، ويموتون كما لو أنهم لم يعيشوا أبدا. تلك حكمة الزهراء كانت ترددها في الآذان الغير الصماء. لن نتركك ترحلين يا زهرة الحركين، ستعيشين أبدا في نبض كل قلب حركي. نعدك أنك بيننا وكذلك ستظلين حتى آخر نبض في قلب الحركين. فأنت الزهرة التي أحبت القمح أكثر وأحببت عطر الزهر، لكنك اعتبرت أن السنابل منه أطهر، فطلبت أن يحموا سنابلكم من الأعصار بالصدر المصبى. كذلك عشت يا زهرة القلوب وفية مخلصة مناضلة مثابرة محبوبة مقتدرة. ملأت الدنيا وشغلتك الغيرة، غيرة على السنبلة وفوقها غيرة على الوطن. وطن أحببته بجنون ولم تشترطي لحبه شروط. حياؤك ونبل خلقك هما لوحة لا يقرب ألوانها إلا من صبر أغوار القلم. قلم يرسم جذور أجداد أشاوس وشهادة قبائل صناديد. حاب جعلني الوطن ومن تربة الوطن ومن حب الوطن ومن الدود على الوطن. فارق لا يقبل المساومة ولا يقبل الهوادة. وأنت التي سألوك يوما هل أنت مغربية، فابتسمت نعم وللأبد. وقالوا الشبل المغربي صامت، فأجبت ليس عندنا أشبال، أصغرنا أسد وأكبرنا يهز البلد. اللهم لا حسد، وأقسمت بالذي أنزل الثلج تحت الحضار، سأبقى مغربية حتى ألبس الأبيض تحت التراب. سنفرح اليوم يا زهرة وسنبتسم اليوم يا زهرة، لأننا استدركنا أنك في ذكرانا ستعيشين وفي قلوبنا ستظلين، ولروحك سنبقى مستحضرين. فأنت من علمنا الكثير ومنحنا بدروس البساطة والحكمة والتمكين. وأنت من علمني مرة وأنت تهلسين، قد لا أكون الأروع وقد لا أكون الأذكى وقد لا أكون الأبرع
ولكن إذا ما جاء المهموم أسمع، وإذا ما ناداني صاحبي لحاجة أنفع، وحتى إذا حصدت شوكا فسأظل للسلام أزرع، وإذا ما كان الكون واسعا فإن قلبي أوسع، مغرورة وربما لكن هذا طبعي، فماذا أصنع؟ رحمك الله يا زهرة القلوب.